ازيكم شباب عاملين ايه؟ يا رب كله بخير. معاكم يمن في فيديو جديد. وفيديو النهارده جايين نلعب لعبة سبواي. طبعا بحبها الصراحة. طيب يلا نبدأ أول جيم. أنا المفروض التحدي ده أي حاجة أشوفها في وشي أخدها وأجمع سكور عالي جدا. بس أنا مجمع امبارح سكور 75. حتى أوريكم لما أخسر، بس إن شاء الله ما أخسرش. عايزة أخسر، مش عايز. ده احنا من أولها التليفون بيهنج. أنا قلت أي حاجة هشوفها أخدها، مش فلوس يعني حتى لو حاجة مثلا شبه دي مثلا هاخدها. من نوع ايه؟ اسيبها كده. طيب ده التحدي، اوحش تحدي، لان في النجمة اللي بتسرع دي مش بحبها. ان شاء الله بس ما تجيليش اصلا يا رب. يا الله. اوكي. اوف. ايوه يلا يا جماعة، يلا. اوكي حلو. يلا يا جماعة، بص الحركة دي. تيت. بص الحركة دي. تيت. اوكي احنا بلاش نلعب كده. ايوه ابا، النجمة اللي انا مش بحبها ناس التليفون بيهنج اصلا. لا اله الا الله، استغفر الله العظيم. طيب انا سكوري دلوقتي 7700 وشوية. مش هقدر اقول الرقم اللي جنبي، لان الرقم اللي جنبي بيجري اصلا لوحده. فايه مش هقول. يا اختي بصوا، شفتوا بقى الحركة دي؟ يا لا، حركة غدارة، اقسم بالله العظيم غدارة. اوكي حلو. والمسيج ده مش حلو. اوف لا والله ما يتحسب. ما يتحسبش يا اخي. انا مالي؟ انا تلاقيتها لازقة كده في وشي. انا مالي؟ وانا السبب يعني؟ غريبة. متحسبش الجيم ده سمحت. يعني بصوا يعني حركة رخمة. لا اله الا الله، ضيعت حاجة. ما علينا، معايا 13,000. بسرعة. لا ليه الظلم ده يا جماعة بقى؟ مش كده. طيب انا هاخد بس يعني ايه دور اخير كده ولا حاجة. هو على فكرة مش هيكون المحتوى كده، على فكرة هو هيكون في لعبة تانية. هم دول لعبة توم وسابوي. طيب عشان نكون واضحين كده مع بعض. تمام. وخلص كده الفيديو يا جماعة. يعني فيديو يعني ملهوش ألف لازمة وخسرت. بس أنا عايزة أوريكم إن أنا جايب سكور فل. يعني ايه 52 كمان اهو. بصوا لا بلاش السهم ده، نبدأ اهو يا جماعة. ولو مش مصدقني اهو هتلاقي كلمة 100 اهي جنبها نقطتين. بس كده انت عارف اني محترف. بس سلام. خلص الفيديو. معرفش والله انا كده استفدت ايه ولا جبت اعلى سكور ولا حاجة. بس اوكي سلام.